من اللطائف ما روى ابن بشكوان أن الأوزاعي أبا عمرو كان هنا يطوف ببيت الله الحرام، والأوزاعي لم يأتي بيروت قبله ولا بعده أفقه منه، فقيه بيروت لا قبله ولا بعده. الإمام أبو عمرو الأوزاعي رحمه الله تعالى كان يطوف ببيته هنا مرة، فسمع أعرابيا يقول: اللهم إنك تعلم بحالي وتعلم ما يصلح حالي، اللهم إنك تعلم ما ضرني وتعلم ما يصلح ويذهب ضري، اللهم إني أكل إليك أمري. قال: فعجبت من دعائه. قال: فرقبته حتى إذا خرج من المطاف إذا برجل يأتيه يقول: يا فلان مات قريبك فلان فورثته. فقال: قضى الله حاجتي. دائما وخاصة هنا في الأماكن الفاضلة احرص أن لا تدعو بتفاصيل الأمور، كل الأمور إلى ربك. أبنائك قل: اللهم أصلح أبنائي، يصلحهم الله عز وجل بما فيه توفيقه. بعض الناس لا بد من كلية معينة ومعدل معين وصفة معينة وهيئة معينة وتفاصيل معينة، فإذا لم يتحقق ما أراده هو مع أن ما اختاره الله سيكون خيرا مما اختاره هو، تجده يحزن بل يقنط، بل ربما أساء الظن في ربه جل وعلا وأن دعاءه لم يستجب. دائما احرص على كل الأمور لربك. اللهم اختر لوالدي ووالدتي الشفاء والعافية والصلاح لأمرهم، اللهم اختر لهم الصلاح في أمرهم ولو كانوا مرضى، اللهم اشف مريضي، اللهم اكتب له العافية، اللهم اكتب له الصلاح في أمره، اختر له ما شئت. فدائما كل الأمور لربك. إذن احرص على الجوامع ولا تسأل الدقائق، فإنه أكمل لإيمانك وأوفق في دعائك بأمر الله عز وجل. وذلك يقول الشيخ: أي دعاء دعا به العبد حصل به المقصود.